ازيكم؟ ايه الاخبار؟ كل سنه وانتم طيبين. معاكم دكتور مصطفى من اكاديميه تاس. من ضمن الخواطر الصحيه اللي بنسال عنها دايما في رمضان وهي مكونات وجبه السحور. وجبه السحور لازم تحتوي على نوع من انواع البروتين بطيء الامتصاص زي الزبادي او زي اللبن او زي الجبنه القريش، لان الحاجات دي بتقعد فتره طويله جدا تبدا تمتص وتبدا تعمل لك استشفاء للعضلات بتاعتك خلال فتره الصيام. وهيبقى كمان كويس جدا ان هي تحتوي على مصدر من النشويات المعقده زي الحاجات اللي فيها الياف عاليه، ممكن زي الشوفان، زي العيش البلدي اللي فيه رده كويسه، او حتى الحاجات البقوليات زي الفول، لان الحاجات دي هتملى مخازن الطاقه بتاعتك بشكل كويس وتبدا تديك طاقه على مدار اليوم في اي حاجه من وظائف حياتك اليوميه. بالنسبه بقى للناس الرياضيين وخصوصا لو كانوا اتمرنوا بعد الفطار، فيبقى حاجه كويسه جدا انك تنهي اليوم بتاعك في خلال وجبه السحور انك تاخد سكوب برضه الواي بروتين، لان ده هيعمل لك استشفاء من التمرين بشكل كويس، وكمان تقدر انك تدخل احتياجك للبروتين بشكل كويس خلال فتره الفطار القصيره. كل سنه وانتم طيبين. سلام عليكم.